قديت كيما زمان وقديت شوية ثاني تاع دوكا moderne. voilà. هي زمان زمان كان كيديروا الماكلة ما كان عندهم غير في الكحل ولا في العكري. حاجة قليله. voilà، كانت حاجة قليله. دوكا الحمد لله كاين كلش، كمون، كاين كل حاجة. voilà، مرقه بيضاء هم داروا هاد الخطرة الحمد لله، داروا spécial مرقه بيضاء. انت سيده سامية من العاصمة يعني؟ من العاصمه، انا في القصبة. الله يبارك. وين تربيت ثاني في باب الواد. الله يبارك. الله يعيشك. عاصميه de souche. صح، كنا نتكلموا منذ قليل مع صوفيا وزهرة انه كنا نقولوا باللي يناير يخص منطقة القبائل برك، ولكن شوف ما شاء الله من تلمسان السي حميد، انت من العاصمة، صوفيا من عند فلان، ولكن الجزائريين يحتفلوا في الاخر. كاع يحتفلوا بيناير، وان شاء الله يعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. احكي لنا انتم في القصبة يناير كيفاش؟ دا نديروا طعام. لازم طعام parce que لازم تاكل. نديروا طعام، ماشي نروحوا direct، قلت لها كما قلت للامل، ماشي direct ناكلوا حاجة حلوة. حنا نقولوا حاجة تاع الفوار لازم تكون زعما اللي تلاقي به باش يجيك الخير ان شاء الله في هذاك العام. ديروا طعام. انا حنا نحب ندير طعام بزاف بالمرقه بيضاء، الله الله، بالقرعة والزروديه. شهيتينا. يعيشك. راح يكون عندنا طعام. voilà، راني قديت وراهم يطيبوا فيه.